مفاجآت الجزء الخامس من مسلسل المداح واللي هيكون قوي جدا. حلقتنا النهارده هنكشف قصة وأبطال ومواعيد عرض مسلسل المداح الجزء الخامس. فيا أهلا بيك. حلقتنا النهارده هيكون فيها مفاجآت كتير جدا بخصوص الجزء الخامس من مسلسل المداح، بس يا ريت في البداية ما تنساش تنزل تعمل لايك للحلقة ديت وتشترك معانا في القناة وكمان تفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك منه كل جديد. ويلا بينا نبدأ حلقتنا. مسلسل المداح اللي قدر انه يحقق اعلى نسب مشاهدة من خلال الاجزاء اللي اتعرضت منه. مسلسل المداح منتظر بقوة جدا في الجزء الخامس، لان اخر جزء واللي هو الجزء الرابع اللي اتعرض في الموسم الرمضاني اللي فات كسر الدنيا، وحرفيا المسلسل خد الحصان الاسود وكان يستحق، لان قصة المسلسل بصراحة كانت افضل قصة مسلسل في الموسم اللي فات، وكمان كانت مشوقة جدا ورجعت صبر المداح حرفيا بقصة حلوة وكمان تفاصيل كتير جدا عشناها في المسلسل في الموسم اللي فات. قصة المسلسل كانت بتحكي عن الشيخ صابر المداح واللي كان بيحارب الجن زي عادته في الثلاث اجزاء اللي اتعرضوا من المسلسل، والجزء الرابع حرفيا كسر الدنيا، والناس دلوقتي في انتظار الجزء الخامس وتفاصيل الجزء الخامس من المسلسل واللي هيكون قوي جدا. وانا بضمنها لك من اول حلقتنا كده ان الجزء الخامس هيكون قوي. فخلينا نبدا بالتفاصيل، واول حاجه هنعرفها في حلقتنا النهارده وهي ابطال المسلسل، واللي هيكون من بطوله حماده هلال وخالد سرحان وهبه مجدي وسهر الصايغ وخالد الصاوي وغادة عادل وجوري بكر وحنان سليمان ودير عبد العزيز ومي كساب وطارق النهر، ودولت ابطال الجزء الخامس من المسلسل. واللي بشكل رسمي عرفتك كل الابطال، فهم دولت الابطال الرسميه للمسلسل في الجزء الجديد. دولت الابطال اللي هيكونوا معانا في القصه، وكمان انضاف ابطال جديده للجزء الخامس من المسلسل واللي هيكونوا ابطال قويه جدا زي النجم خالد الصاوي وغادة عادل وجوري بكر وطارق النهر. واللي طارق النهر طلع وصرح ان هو هيكون في الجزء الخامس وهيلعب بشخصيه قويه جدا قدام النجم حماده هلال واللي هو صابر مداح، واللي قالوا انه هيلعب قصاده بشخصيه، وقال انتظروني لان هتكون شخصيه مفاجاه جدا. وكمان انضمام النجم خالد الصاوي، فده ياكد لك ان الجزء الخامس من المسلسل هيكون قوي، لان النجم خالد الصاوي من احسن النجوم اللي انا حرفيا شفتها في الفن المصري. نجم بيعرف يقدم كل الادوار، فلو قدم دور شر قدام صابر المداح في الجزء الجديد فهيكون دور من الاخر، لانه هيكون نجم حلو جدا ان هو يقدم شخصيه جن قدام صابر المداح. وكمان انضمام غادة عادل وجوري بكر، فهم ابطال نسائيه حلوه جدا للجزء الخامس من المسلسل. فخلينا نخش على تاني حاجه معانا في حلقتنا النهارده واللي هي قصه المسلسل. قصه المسلسل هيستكمل الشيخ صابر المداح محاربته للجن بعد ما هيفوق من الموت، واللي هتكون في مفاجاه كبيره جدا في احداث المسلسل في الجزء الجديد واللي هيفاجئ الجن عامه. ولكن احنا متوقعين قبل ما يظهر المسلسل، متوقعين ان الشيخ صابر المداح مش هيكون مات او هينزل عليه حاجه من السما زي ما كلنا شفنا وهتفوقه مره تانية. الحاجات دي طبعا ما بتحصلش في الحقيقه، ولكن دي قصه المسلسل. فزي ما انا بعرفك كده المسلسل هيكون قوي، وهينضم ابطال شر جداد انهم يحاربوا الشيخ صابر المداح في الجزء الخامس زي الابطال اللي انضمت واللي لسه مكلمك عليهم ان هم يلعبوا ادوار شر قدام صابر المداح. فحرفيا قصه المسلسل هتكون مشوقه، وكل الناس هتحب انها تشوف احداث المسلسل في الجزء الجديد، واللي انا واحد منهم عامه منتظر الجزء الجديد من المسلسل بفارغ الصبر. طب تعالوا نتكلم بخصوص حاجه تانية وهو النجم فتحي عبد الوهاب وخروجه من الجزء الخامس من المسلسل. طلع وصرح النجم فتحي عبد الوهاب ان هو هيكون خارج مسلسل المداح الجزء الخامس، وهو اللي مش عايز يعمل جزء جديد من الشخصيه اللي قدمها في الجزء الرابع، هو اللي عايز يكون خارج المسلسل. ولكن قال المخرج والمنتج ان هم هيحاولوا يرجعوه. فالحد دلوقتي اللي احنا نعرفه ان النجم فتحي عبد الوهاب خارج الجزء الخامس من مسلسل المداح، وده بشكل رسمي. وتعالوا نعرف دلوقتي مواعيد عرض واعاده المسلسل على قناه ام بي سي مصر، القناه الرسميه لعرض المسلسل في الموسم الجاي. المسلسل هيتعرض في تمام الساعه 8 مساء واللي هيكون بعد الفطار، وهيتعاد المسلسل الساعه 12 ظهرا، ودي المواعيد الرسميه واللي احنا متاكدين منها من مواعيد المسلسل واللي هتعرض على شاشه قناه ام بي سي مصر. وبكده نكون وصلنا لنهايه حلقتنا واللي عرفتك فيها كل تفاصيل الجزء الجديد من مسلسل المداح. فما تنسانيش باللايك والاشتراك وكمان تفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك منه كل جديد، وانتظر منا تفاصيل حلوه في الفتره الجايه. وسلام. وخلينا نبدا حلقتنا باول مسلسل معانا واللي هيكون مسلسل المداح الجزء الخامس، واللي هيكون من بطولة حماده هلال وغادة عادل وخالد الصاوي وخالد سرحان. وقصة المسلسل في الجزء الخامس هتكون قوية، لأن المسلسل في الجزء الرابع حرفيا كانت ملحمة كبيرة جدا في مسلسل المداح، واللي قدر إنه ياخد أفضل مسلسل في الموسم اللي فات. مسلسل المداح في الجزء الرابع كسر الدنيا. طب الجزء الخامس هيستكملوا قصة الشيخ صابر المداح ومحاربته للجن واللي هيصحى من الموت، وهتكون مفاجأة كبيرة جدا في الجزء الخامس من المسلسل. المسلسل هيكون قوي. فخلينا نخش على تاني مسلسل معانا في حلقتنا النهارده